كنت نتشيكي الفيسبوك Ads تبان لي order، وانا نمشي تنجري ل Shopify وانا نلقاها. تقاد هذاك الشيء من ال zéro وداك الشيء، والله الا اللهم بارك ما شاء الله. عرفتي ملي شفت ما تيقتش، والله ما تيقت في الاول. عرفتي مشيت نشوف في ال plateforme تاع Shopify، ندير فيها ديك، نقول واو، واش order نيت بصح؟ ولا كنتي تتعرف شي حاجة ولا لوح هذاك الشيء كله اللور. كي قال عمر، قال لك خليك من هذاك الشيء اللي كنتي خدام فيه من قبل، بدا خطوة بخطوة وسمع اشنو تيقول، دير هذاك الشيء اللي تيقولوا. طبقت المراحل تماما، الحمد لله دازت الامور دابا بخير وعلى خير. دابا بحال قلتي فيقاتك تدوي تكون تخدم على راسك، نوض نجمع راسك. انا كنت غادي في الاول ب10، déjà ابي قال لي نقص دير 5. هو فعلا كلشي مبني على دوك اللي كيديروا دوك les lives، تيجي تقول لك لا لا ما بديتيش ب 3000 دولار، 4000 دولار، انا راه مشات ليا مثلا نقد القد ما غاديش ديك ما غادي تيقول لك ما غاديش يمكن لك تبدا الا ما كان داك ال budget كبير مثلا. جيتي يخلعوا الناس بهذاك ال budget وهذاك الشيء. تبارك الله، راه اول مرة كندوز من هذه التجربة هذه تاع راس الخيط، واني من قبل كنت نتفرج des vidéos ديال عمر و les vidéos اللي عنده فيسبوك ولا شي حاجه. حكمت على راس الخيط من النهار الاول بانه top. بالنسبة لي انايا احسن community.